السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكل فنيين الصيانة وطلابنا الأعزاء. جهازنا النهاردة سامسونج A02. مشكلتنا مشكلة شبكة، وواضح إن هو عامل علامة دايرة على الشبكة. لما حاولنا إن احنا نتأكد من سلامة السيريال للجهاز، للأسف السيريال ما ظهرش. لما جينا نحاول إن احنا نشوف الجهاز بيقرا شريحة ولا ما بيقراش، اكتشفنا إن هو بيقدر إن هو يقرا الشريحة وحسب وجودها، بس ما بيجيبش أي تعريفات للشريحة نفسها. حاولنا ان احنا نخش على الضغط ونحاول نشوف ان احنا البيس باند بتاعنا مقري ولا مش مقري، نكتشف ان البيس باند بتاعنا مش، للاسف مش مقري. حاولنا نستخدم كود الشبكة نجمة شباك 0011 شباك. للأسف القائمة بتاع السيرفس مود أصلا مش ظاهرة. كل المعطيات ديت حضرتك بتدل إن عندنا مشكلة في بروتوكول التخاطب ما بين الأيساهات. لما جينا نبدأ إن احنا نفك الجهاز ونروح نتبع الفحص العيني، اكتشفنا إن منطقة الترانسيفر الخاص بالشبكة اللي هو أي سي الشبكة، واللي هو بيتبع شركة ميديا تك ويحمل بارت نمبر MT 6177 في مشكلة بالفعل من ناحية، من جانب فني صيانة آخر كان شغال في الجهاز قبل كده. بالتالي احنا دورنا ان احنا نظبط منطقة الشبكة ديت، ونحاول ان احنا نغير اي سي الشبكة، ونبدأ ان احنا نجرب الجهاز مرة تانية ونشوف الدنيا وصلت لفين. طبعا يا شباب، وارد جدا وانت بتحاول ان انت ترفع الاي سي تحصل مشكلة زي المشكلة اللي حصلت قدامنا كده، ان في مكثفات اتحركت من مكانها. متقلقش خالص، وانت تحاول ان انت ترجع كل حاجة مكانها زي ما كانت. بعد ما بتعدل المكونات اللي هي حوالين الاي سي وتتأكد المكونات كلها رجعت لمكانها تمام، هتبدأ ان انت تلم القصدير بتاعك بمنتهى البساطة بالمكوى. وما تحطش الشيلد على طول، دي نصيحتي ليك. حاول ان انت تلم من الكويت اللي حامل الاول. بعد كده ابدأ ان انت تستخدم الشيلد بالراحة وامسح الرجول كلها. وما تنساش الاي سي 4 جوانب، يعني البوردة هتلف 4 لفات، عشان ما تحاولش انت تخبط اي مكون من المكونات ديت او تضيع منك من غير ما انت تحس او تاخد بالك منه. بعد كده هنجيب الاي سي بتاعنا ونبدا ان احنا نشغل الاي سي بتاعنا عشان يكون جاهز معانا ان هو ينزل على البوردة ويشتغل. حضرتك وانت بتركب الاي سي في كذا طريقه. في ناس بتستخدم بخار الرجينه، وفي ناس بتستخدم الفلكس. الايسات الصغيره ممكن تستخدم فيها اي تكنيك انت عايزه، بس انا بنصحك انت كمبتدئ احسن حاجه ليك الرجينه، عشان تخلي لك الاي سي ثابت في البورده، بحيث ان هو ما يقعدش يجري منك لو انت حطيت كميات فلكس كبيره شويه. تعال نبدا نجمع جهازنا ونشوف بعد ظبط البورده وتغيير الترانسيفر الامور وصلت لحد فين. خلينا نقول مبدئيا كده ان علامه الدايره على الشبكه اختفت. نحاول ان احنا نتأكد نشوف السيريال بتاعنا ظهر تاني ولا لأ، من خلال نجمة شباك 06 شباك. بس للأسف السيريال ما ايه، ما ظهرش. طيب هنحاول ان احنا نخش جوه الجهاز ونشوف الشريحة مقرية ولا لأ، ونكتشف فعلا ان الشريحة مقرية واتعرفت بالفعل، اللي هي ما كانتش موجودة قبل كده. اه، ظهر السيريال معانا، بس السيريال ظهر متأخر شوية. طيب هنحاول ان احنا نرجع نشوف القائمة بتاعت سيرفيس مود هتظهر معانا ولا مش هتظهر. ابتدت ان قائمة سيرفيس مود بالفعل تظهر. ولما نيجي نختار SIM1 انفورميشن، هتبدأ ان احنا نلاقي تعريفات الشبكة كلها ظهرت قدامنا. نحاول ان احنا نعمل مكالمة، وبالفعل الجهاز بينجح ان هو يعمل مكالمة، وبكده تعود كل وظائف الشبكة للعمل. الشاهد من الموضوع ان فهمك لمعطيات العطل، وفهمك لآلية عمل الدايرة، وقدرتك على الفحص العيني، كلهم متجمعين مع بعض سهلت عليك عملية الإصلاح.
سهلها على نفسك ما تصعبهاش.